السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة الصيد مع شمال في كل مكان، حبايبي واخواتي المحترمين. بنطلع النهاردة عشان برضو أقول بما يرضي الله ونصايح لله. طبعا صغير زيكم وفاتح القناة ديت مش من أجل الربح ولا حاجة، بس بطلع أتكلم بما يرضي الله عن الصيد. احنا النهاردة في بداية شهر 6، واللي هقوله دلوقتي أكيد هتأيدوني، هتقولوا عليا صح. في حد فيكم طلع بره بلده وجاب سمك يكيفه او يستحق المشوار او المصاريف بتاعة المشوار؟ الرد بتاعكم انتوا. اليومين دول انا طلعت حوالي 4 رحلات، يعني نص 5 لغاية اخر 5 لغاية من 3 ايام. زي ما بنطلع زي ما بنيجي، وكل مرة بنقول جايز المياه النهاردة عالية، ولو لقينا المياه خاسة نقول عشان ايه المياه خاسة، ما هي ما اشتغلتش. لو المياه عالية وما اشتغلتش نقول ايه المياه عشان ايه عليت، نروح لقيناها عالية، وناس يقول لك ايه ده ما بتاخدش لو هي خاسة، وناس يقول لك ما بتاخدش لو هي عالية. رحنا وهي عالية وهي خاسة ما فيش. طب ايه السبب يا جماعة؟ انا اقول لكم ايه السبب. غالبا النقطة بتنزل بعد 15/6. النقطة ديت بتنزل على المية، بتجوع السمكة وبتخليها تاكل أي طعم، غلة، طعم، ودود الأرض، مصران، سريس، خضار، أي حاجة تبدأ تاخد. لكن دلوقتي حاليا مفيش نهائي طلعة اللي تكافي الواحد وتقول أنا هطلع أصطاد. هتكلف نفسي بقى، وكنا بناخد عربية معانا أو بناخد توك توك معانا. توك توك يا جماعة دلوقتي الفرد ب 150 جنيه، يعني الفردين ب 300 جنيه. طب أنا كفرد بدفع 150 جنيه في التوك توك، ده مواصلات. طب أكل وشربي، طب سجايري. المشوار بيتكلف في حدود 300 جنيه، ولو مسكت عليه على نفسك قوي 250 جنيه. فطبعا حرام. فنصيحة لوجه الله ما تطلعش بره بلدك. لو عندك ميه جنبك، اللي هي الميات الحلوه الترع الحلوه ديت، اللي هي الميه الحلوه مش مخلوطه يعني، اصطاد فيها واشبع هوايتك، وامسك العود واقعد على الميه اخر النهار، تشم هوا حلو، تقعد تمسك العود، خلاص انت كيفت نفسك وانتهيت. احنا كلنا كصيادين اهم حاجه نشبع هويتنا ان احنا نمسك العود ونصطاد. مش موضوع سمك. هل رأيي ده غلط ولا الرأي بكم صح ولا غلط؟ فنصيحة لوجه الله، لسه المية ما اشتغلتش، لسه السمكة ما كلتش، بتطلع تبدر الدور بتاعك، وبعد ما تبدر الدور بتاعك تلاقي عقارة والدور مروب تحت ومفيش حاجة. ليه؟ لأن لسه السمكة ما كلتش. تجمع في الدور، تجمع عادي، وبنشوف السمك بعينينا لكن ما بتاخدش. بداية على اللي أنا بقوله، الناس اللي بتطلع ظهر الجبل في الأنطرة، أنا قابلت ناس من التل الكبير، قابلت ناس من الإسماعيلية، قابلت ناس من القاهرة، قابلت ناس من القصاصين أو الإسماعيلية، يعني الناس اللي هم حوالين مية طلعت الجبل، ظهر الجبل. رحت 3 مرات. أول مرة جبت شبرتين منها بالطوع، ما خدتش بغلة. التانية ما غمزتش معايا ولا مع أي حد من قاعدين على المية كلهم. المية دي يا جماعة فيها سمكة فجرة بس لسه ما خدتش. لو جه معاك غلطة، الغلطة ما بتاخدش أصلا، الغماز بيهز، فأنت بتفكر إن هي إيه؟ السمكة معاه.
لكن هو في سمك كتير في الدور تحت، فانت بتضرب بظروفها تقوم هي ما خياش معاك وتجري تجري وما تاخدش حاجه، تخلع منك. يبقى انت بتقول ايه؟ وقع مني غلطه. لا، هي ممكن ما مش غلطه، هي ممكن جت لطش وخدتك وخلعت من السن. لكن اكل غله صريح وغمزه صريحه مفيش. 3 مرات. المره الاولانيه جبت حتتين شبرتين، المره الثانيه ما غمزتش معايا لا غله ولا طعم، وقعدنا فيها على الميه ديت من الساعه 5 اخر النهار لما تاني يوم الصبح الساعه 8 الصبح مفيش. كذلك رحنا ثالث مره على نفس الميه، ما عجباني، وبنروح مفيش حاجه. فانا قلت تالت مره ادي لها كفايتها بقى، عشان كده شكرا اخد قرار ان انا ايه، استنى بقى لغايه اخر شهر 6. ده مشوار ايه بعيد، انا من السبلون المنصوره، وبالنسبه لي مشوار حوالي 3 ساعات رايح و3 ساعات جاي، فمشوار مهلك، ومهلك للبنزين، ومهلك للصحه كمان. فانا الايام ديت بطلع المناطق ايه جنبنا هنا في السنبلوين، يعني زي البوهيه، زي المسامنيه، زي ترعه الشون، زي بنشوف جبران، اللي هي ترعه ايه، اللي هي الافرع اللي طالعه من ايه، من البوهيه. اكتر من كده ما بروحش دلوقتي. فنصيحه لوجه الله لكل الصيادين حبايبي، محدش يغامر ويطلع يكلف نفسه ويطلع مشوار بره بلده حاليا. اولا الجو حر، عمر ما السمكه هتاكل، هتتعب نفسك، هتضر نفسك، وتيجي في الاخر المحصله مش هتبقى مريحه بالنسبه لك. احنا كصيادين ما بنقتنعش بسهوله، يعني بروح الميه او انت بتروح الميه حضرتك، ما بتاخدش، يعني ايه، ما بتحرمش، وانت طالع من العلماء تقول ايه، ما عدتش طالع بره، وترجع تاني اسبوع عايز تطلع ايه، او بعد يوم بيومين 3 عايز تطلع تاني، برغم انت ما جبتش حاجه. فنصيحه لوجه الله، اصبر، الخير السنه دي هيبقى ان شاء الله باذن الله كتير في جميع الميات. اصبر وان شاء الله باذن الله ربنا هيكرمك، وهتشبع ايه رغبتك في الصيد، وان شاء الله باذن الله هتبقى الميه حلوه مبشره يعني. دي نصيحه لوجه الله. في ناس ما بتحبش النصائح دي، بس هو يعني بقى اللهم بلغت اللهم فشل. فطلعت النهارده عشان اتكلم مع حضراتكم ونوع نصيحه لوجه الله، لان ربنا يسالنا عليها يعني. فنصحت نصيحه لكل الصيادين، سواء الصيادين المتمرسين اللي هم المحترفين او الهواة. ما تضرش نفسك ولا تضر جيبك. انت عارفين ايه، ان احنا في ايام صعبه، ال 300 جنيه بتوع المشوار صعبين، ما بيجوش بسهوله، بتيجي على بيتي وبيتك وبيتك وبيتك. لكن تطلع امتى؟ ماشي، ما تطلع تكيف نفسك وانت بتوفر الفلوس ديت برضو من، يعني بتعمل هوامش كده في شغلك او اكل عيشك او مصاريفك، وبتطلع رحله ترفع عن نفسك. لكن مش دلوقتي. نصيحه بوجه الله، اللهم بلغت اللهم فشلت. تقبلوا تحياتي، محدثكم السيد شومان، قناة الصيد مع شومان. شكرا، وإلى اللقاء في فيديو آخر تكون ما اشتغلت، ونوريكم فيديوهات سمك عشان الناس تتمتع بطلوع السمكة والغمزة والأدوار الجميلة والقعدات الجميلة والأماكن الجميلة. أنا عمري ما قلت لحد لأ، مش هعرفك دور. أي دور بروح فيه بقول أنا في المكان الفلاني في كذا، في المية الفلانية في المكان كذا. طول عمري كده، عمري ما خبيت على صياد أي معلومة. أستودعكم في أمان الله، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة بداية العشر الأواخر العشر الأوائل من ذي الحجة، وكل عام وأنتم بخير. شكرا وإلى اللقاء. السلام عليكم.